مرحبا بكم من جديد. سعيدة باستقبال ضيوفكم من علي صالح بن حديد مختص في القانون الدولي والدبلوماسية السابق. أهلا وسهلا بك. مساء النور. اهلا وسهلا. مرحبا بك. سعيدة أيضا باستقبال منجي الحامدي وزير الخارجية السابق. مساء النور. نبدأ معك سيد الوزير. نعرف اللي اليوم انطلاق القمة العربية 31 في الجزائر تحت شعار لم الشمل. هل هو فعلا من خلال اللي لاحظته سيادتك وتابعته في اليوم الأول ومن خلال حتى الاجتماعات التحضيرية، هل هي فعلا قمة لم الشمل أم أنها مجرد شعارات روتينية؟ والله كلنا أمل أن تكون قمة لم الشمل، لأنها القمة هذه قمة استثنائية بأتم معنى الكلمة. استثنائية ليش؟ لأنها أولا تصير بعد 3 سنوات من آخر قمة، وهي مدة طويلة تقريبا. وثانيا استثنائية لأنها خلال ال3 سنوات اللي مضت وقعت تحولات جذرية وعميقة إقليميا ودوليا. ابتداء من مجيء الإدارة الأمريكية الجديدة لاحظنا تحولات عميقة جدا. شفنا تقارب بين تركيا والسعودية، شفنا كذلك مصالحة بين السعودية وقطر، شفنا تقارب بين مصر وتركيا، شفنا بعض التعثر في العلاقات ما بين الجزائر والمغرب، شفنا الأزمة الليبية تعمقت أكثر. فالحقيقة يعني هذيك علاش استثنائية، لأنها تجي في الوضع الاستثنائي هذا. استثنائية كذلك لأنها تصير في الجزائر، وهناك رمزية المكان ورمزية الزمان. رمزية الزمان تصير في 1 نوفمبر، رمز الثورة الجزائرية، أعظم ثورة في النصف الثاني من القرن العشرين. ورمزية المكان لأنها الجزائر يعني معروفة ببلد التوازن، بلد الشهداء، بلد الكفاح المسلح ضد الاستعمار، بلد الحكمة في السياسة الخارجية والدبلوماسية، بلد المصالحة، وكذلك بلد القدرة على حل الأزمات الدولية والإقليمية. فكلنا أمل كونها القمة هذه تكون فرصة لمحاولة على الأقل لم الشمل رغم الغياب البارز للعديد من الزعماء. صحيح اليوم كان موجود سيادة رئيس الجمهورية قيس سعيد، عبد الفتاح السيسي رئيس مصر، لكن أيضا غياب للعاهل المغربي الملك محمد السادس، ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان، العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني. هذه ما تنجمش تكون عنده انعكاسات على القمة أو على مخرجاتها؟ والله أنا لا أعتبر كون هذه تأثر على القمة نفسها، لأنهم هم كلهم ممثلين، إما بولي العهد أو بأقل شيء بوزير الخارجية. فنجاح القمة العربية بالجزائر هو يعني إذا هناك نجاح وفشل يتحملوه الجميع، نجاح الجميع وفشل الجميع. الجزائر يعني لعبت دور احتضان القمة. أظن كونها الجزائر يعني عملت مجهودات كبيرة وجبارة لإنجاح هذه القمة، ونأمل كونه على الأقل يتفقوا القادة العرب في هذه القمة، كونهم يكونوا عندهم موقف واحد ونظرة شاملة للتحديات الجديدة، لأن هناك توازنات جديدة خاصة بعد الحرب الروسية الأوكرانية. هناك أزمة غذاء، هناك أزمة غلاء المعيشة، هناك أزمة توازنات جديدة. فالعرب كلهم يجب أن يتحدوا للتحدي لمثل هذه التحديات. في الواقع جيوستراتيجي جديد ما زالت الجامعة العربية عندها معنى وعندها قيمة. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني، وكأن قدر الجزائر المسكين أني تحت ظل القمم بعد النكسات. قمة 73 بعد حرب أكتوبر اللي هي هزيمة سموها انتصار معنوي وكذا واحد، ولكن اشتر مصر بقت تحت الوصاية الصهيونية. قمة 88 في علاقة بالانتفاضة الحجارة. قمة 2005 في الجزائر بعد سقوط العراق وما أدراك. وقمة قمة اليوم 2022 بعد موجة التطبيع لجملة من الدول العربية مع الكيان الصهيوني. ألا ترى أنه بشكل ضمني وكأنها قمة عزل القضية الفلسطينية وتصفية القضية الفلسطينية بشكل نهائي، ولكن طبعا لتبقى الجزائر هي القلعة الأخيرة للدفاع على هذه القضية، ولكن ممانعة الزعماء وملوك الدول الأخرى المطبعة تعبر عن
الذهاب إلى تصفية القضية الفلسطينية بشكل نهائي من داخل قمة جامعة الدول العربية؟ تفضل. والله يعني موافقك في كلامك، كلامك صحيح. هي مع الأسف الجامعة العربية يعني دورها غير فعال بالمرة مقارنة مع الاتحاد الافريقي مثلا، ومقارنة مع الاتحاد الاوروبي ومناطق اخرى. وهذا بطبيعة الحال السياسات المختلفة في الدول العربية عندهم مصالح اللي يمكن ما تلمش الشمل العربي. فلكن وجود الجامعة العربية تنجم تقول ضروري على الأقل يجتمعوا حتى يتناقشوا ويحدوا من الأزمات إلى غير ذلك. من رجعت أنت الجزائر كونها من يعني تحت ظن القمم بعد الأزمات هذه، هذا شيء جيد، لأن الجزائر على الأقل هي البلد من أكثر البلدان الدول العربية اللي عندها احترام. تحب الجزائر وما تحبهاش تحترمها. ليش؟ تحترمها لمواقفها ولحكمة الدبلوماسية متاعها ولقدرتها على المصالحة وقدرتها على لم الشمل. فهذه النقطة الأولى. النقطة الأخرى فيما يخص مخرجات القمة العربية بالجزائر، مثل ما قال الصديق علي بن حديد، كونها القمة هذه ما نجاحها لا يقاس بعدد القادة والرؤساء والملوك، كان حسب اعتقادي يقاس بالبيان النهائي وخاصة تطبيقه. وأنا عندي ثقة في الجزائر كونها بما أنها هي تبقى رئيس القمة حتى القمة الجاية، سوف وخاصة رمضان العمامرة اللي أعتبره أستاذ دبلوماسية محنك، سوف يعمل على الأقل تطبيق بعض المخرجات من هذه القمة. كما تعرف هي الملفات الشائكة في القمة هذه اللي تم الاتفاق عليها بحكمة رئاسة الجزائر واللي اتفقوا على جدول الأعمال، من أهمها القضية الفلسطينية والمصالحة الفلسطينية. الجزائر كما تعرف احتضنت الإخوة الفلسطينيين منذ شهر، وتم الاتفاق على لم شملهم، واعطوهم تقريبا سنة حتى يلموا الشمل متاعهم. الجزائر كذلك راهنت على الشعوب العربية، مش فقط على الحكومات، على الشعوب العربية. استدعت منذ شهر تقريبا العديد من ممثلين المنظمات غير الحكومية حتى يساهموا في إثراء القمة هذه. فنجاح مثل ما قلت لك، نجاح القمة ملفات شائكة. فما عندنا أزمات في ليبيا، في سوريا، في اليمن، في الصومال، في لبنان، في يعني تداعيات الحرب الروسية الأوكرانية، كلها هذه يعني ملفات شائكة، ويجب توحيد وعلى الأقل العمل على توحيد، مش توحيد، العمل على توحيد رؤية شاملة لمواجهة التحديات هذه. الجزائر عندي فيها ثقة، وأنا عشت في الجزائر مدة عندما كنت مبعوث خاص في مالي. عندهم قدرة وعندهم دبلوماسية حكيمة، وإن شاء الله برئاستهم للجامعة للقمة العربية في السنة الجاية، منذ أمس هم ترأسوا القمة من تونس، أخذوا الرئاسة. إن شاء الله يواصلوا ويحاولوا يلموا الشمل ويكونوا براغماتيين أكثر رغم التحديات الإقليمية والدولية. هذه الجزء الأول من الكلمة اللي ألقاها سيادة رئيس الجمهورية. باش نرجعوا أيضا للي قالوا فيما يخص الملف الاقتصادي، الأمن الغذائي وغيره. منجي الحامدي وزير الخارجية السابق اليوم طرح بغض النظر عن القضية الفلسطينية اللي هي القضية الأم، واللي مهم جدا أنه تكون فيها مخرجات. تتوقع أنه يصير مخرجات في الملف السوري مثلا، في الملف اليمني والليبي أيضا، ليبيا دولة الجوار؟ والله ربما يقع فيما يخص ليبيا، لكن لا أعتقد في اليمن مش اتفقوا على أي شيء نظرا للتخالف، يعني الاختلاف وجهات النظر فيما يخص الحرب اليمنية. وفي سوريا كذلك هناك بعض الخلاف، فما أعتقدش كونهم مش يجوب أي مخرجات كونها يتوحد الصف العربي فيما يخص الموقف في اتجاه سوريا واليمن. ربما في ليبيا يقع الاتفاق على لأنه لو يقع الاتفاق على ليبيا وفعلا يطبقوا الاتفاق هذا يقطع الطريق أمام التدخلات الأجنبية. ذكرنا منذ حين كون الدول العربية صارت ساحة للصراعات الدولية،
اليوم ليبيا علاش تحطمت بتدخل كذلك بالجامعة العربية. نعرفوا احنا في ميثاق الأمم المتحدة والقانون الدولي يمنع التدخل الأجنبي من تغيير نظام. اللي عملته الجامعة العربية في 2011 في ليبيا يعني تنجم تقول تدخل في الشؤون الداخلية لتغيير النظام. نفس الشيء في سوريا. أعطت الضوء الأخضر وشجعت الناتو على التدخل. فهذا التدخل الأجنبي في الشؤون الداخلية للدول لتغيير النظام أمر مرفوض بالقانون الدولي وبميثاق الأمم المتحدة، ورغم هذا نشوف فيه في ليبيا وفي سوريا. السؤال الأول هو فيما يتعلق بإسهامات تونس في هذه القمة العربية التي تحتضنها الجزائر الشقيقة، ونتمناه بطبيعة الحال النجاح للجزائر الشقيقة في هذه القمة. إسهامات تونس على مستوى المواقف، على مستوى التصورات في علاقة بالقضايا والتحديات المطروحة، على المستوى الإقليمي وعلى المستوى الدولي في علاقة بالأمة العربية. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني في علاقة بالكلمة التي ألقاها السيد رئيس الجمهورية، وتحديدا عندما يقول السيد الرئيس بأنه نحن اليوم نخوض حربا ضروسا ضد من يريدون إسقاط الدول. ألا تعتقدون أن في ذلك إشارة واضحة ومباشرة لتنظيم الإخوان؟ يلا تفضل. غزرتوا لبعضكم الزوز، من سيجيب؟ لا الجزء الثاني من سؤال السيريات فيما يخص ما قاله السيد رئيس الجمهورية في التدخلات الأجنبية. مثل ما ذكرت قبل حين، التدخلات الأجنبية مرفوضة، لكن مع الأسف موجودة في بعض الأحيان تشجعها الجامعة العربية. فاليوم العالم يمر بتوازنات جديدة، توازنات جديدة عميقة أخطر من قبل. يعني هناك مش تصير حرب باردة بين أمريكا من شيرة وروسيا من شيرة أخرى. اليوم نشوفوا كون التوازنات الجديدة شنو فيها. فالصين تحب تفرض نفسها على أساس قوة اقتصادية عظمى، وفعلا حسب توقعات البنك العالمي والمنظمات الدولية سنة 2030 مش تصير أول اقتصاد في العالم، يعني تفوت أمريكا. أمريكا تسعى إلى فرض نفسها كونها هي القوة الحقيقية في العالم. روسيا كذلك تحب تفرض نفسها، اللي مش الصين وأمريكا فقط عندهم قوة اقتصادية، أنا كذلك عندي أدوات استراتيجية وعسكرية حتى تخليني نتموقع في اللعبة السياسية والجيوستراتيجية العالمية الجديدة. العرب مؤمنين من كل هذا. العرب حسب رأيي مثل ما قال السيد الرئيس توحيد الجهود العربية ولا العمل على توحيدها لمواجهة التحديات الجديدة ومواجهة الحرب الباردة هذه، اللي الحرب الباردة بدت من مدة وبدت من المشاكل ما بين المملكة العربية السعودية وإيران باليمن. يعني تنجم تقول العديد من القوات تحب حرب بالوكالة. على السؤال حتى قبل ما نسمع اللي قال رئيس الجمهورية، التدخلات الأجنبية هذه سواء كانت داخلية بالمجموعات اللي تحكي كلمتها الإخوان ولا التدخلات الأجنبية الأخرى، القوى الأجنبية اللي موجودة تو في ليبيا من فاغنر إلى أمريكا، فنشوفوا في مالي، نشوف في إفريقيا التدخلات كلها لتغيير الأنظمة حسب أهواهم. شفنا كيفاش مالي وغينيا وبوركينا فاسو كل صارت فيها انقلابات تنجم تقول ضد فرنسا. فما توازنات جديدة، وهذا على اعتقادي الرئيس يقصد مش فقط يعني المجموعات الإخوانية تحب تغير النظام، هذا صحيح، لكن فما يحكي عزوز معناته. يحكي عزوز، فما قوة أجنبية كذلك تحب تغير الأنظمة، وهذا ضد الميثاق الأمم المتحدة وضد القانون الدولي. وكلامه موافق أنا في الكلام هذا، كلام صحيح.